فها هي عشره الأواخر قد أشرفت، وبخيراتها وبركاتها قد أقبلت. عشر المغفرة والنفحات والعتق والرحمات وإجابة الدعوات ومضاعفة الحسنات وتكفير السيئات. فيا فوز من تداركها بصالح العمل وعوض ما فاته من نقص وخلل، والمحروم من فرط فيها ولها عن العمل وسلى قعوده بطول الأمل. فبادروا يا عباد الله، فبادروا يا عباد الله، فالباب ما زال مفتوحا والخير مفسوحا، وإنما الأعمال بالخواتيم. ولقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يخص العشر بمزيد من الطاعات، وكان اجتهاده فيها يصل إلى غاية ما يمكن من الاجتهاد في العبادات. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. رواه مسلم.